ده صوت شنو؟ في الحفرة ده. يا كنز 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 يا ابو المدي. كنز كنز. اسكتي، سوق امك دي وديها هناك يا ولد. سوق امك، سوق امك، سوق امك، سوق امك. شنو؟ اهلا اهلا اهلا. ما يا اخوانا خشيتوش كده. في شنو؟ في شنو؟ عيشه بتكورك، درديري لقى كنز. باري قلت جيت عنز عنز. عنز هاي عنز. عيشة أنا سمعتك بأضاني دي قلت كنز. لا هي عنز، لكن غلطت في الكاف قالت كنز، لكن انا المفروض اديها لك بالكاف ده كاف عشان قالت كنز. وانت هسه قاعد في شنو يا الدرديري؟ قاعد في ربوه. ايوه ربوه. ايوه ربوه ضارة نافعة. ايوه. غتيني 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 لانه سامحي يا الدرديري. غتوني. الدرديري غطوك في الحر ده؟ ما بردان بردان. ها ما شايفاني؟ راح يا ماما راح.